سميعا بصيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد ونكبره تكبيرا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فيا أيها الناس إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم وإن العبد المؤمن بين مخافتين بين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به وبين أجل قد مضى لا يدري ما الله خاطب به وليتزود العبد من نفسه ومن شواذه لكبره ومن حياته لموته ومن دنياه لآخرته وإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة والذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعد ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون